سلام يا الدنيا، ولي حسر صاحبي دنيا. السرحة المتعود وناس مشات مع الماضي. نقول يا حسرة قبل ما نودع في الامان، نقولها وبخنقة ترجع شي ايام الزمانة. في زمن ما فما فلانة كلنا في الرمل كيف كيفاه، وقت اللي الضحكة في طول العام مش كم في خريفة. زعما يرجعش الوقت ويرجع معاه رجال، كلي تتفهم في الغربة باللي صرف عليها موالاه. وين السؤال زعما على الماضي تمسح ولا على الواقع زما الراجل فيه لما ينجح؟ نحب نرجع للماضي لسنين فيها كان محبة، لسنين اللحمة مش من صاحب تجيك صبا، خبر فيها ما تخبى. نحكي على الواقعنا اليوم ما عادش فما الحشمة، اليوم بالفرشة هات مسمومة. جونتك بل النوم اللي كان يسكر من الريحة، يرحم لك برمد من لسانك اخترت الرتيحة. في زمن ما فما فضيحة فما كان جاري لاباس، في زمن نرقد مرتاح ما نحطش الغطي عالساس. قداش من الراس شوينا عليه وقت اللي توفى، يرحم البرانس جبانة هزتنا بلفة. صرنا في زمن الخفة اللي يموت الكلنا ننسوه، نطلب الرحمة لكل من مات في وقت ما رادوها. علاش يا الخو باش نبقوا في حسرة للماضي؟ علاش ما نكونوا جيل يبدل ما يعيشش على الفاضي؟ لا مانيش راضي ما تقولوا يكتب مسطول، اني نبقى متحسر خاطر بقلبي مسؤولة. حكيتوا عالشهرة قلت لكم مانيش رايدها، حاجتين يا نقوم بخشمي اما بالتلحس نرفضها. عندي ورقة ونسردها هذه حقايق الجدراس، نحكي عن روح بقهرة كفاية مش حاجتي بالباس. صدقني هذا جدراس متحسر الماضي ما يعود، كانها مش خنقة وفلس عمرنا ما نفكروا في حدود. وينها ايام جدود اللي حكولنا عليها الوالدينا، الضحكة ما جابها المال جابتها الطاعة والدينا. ايام وسنين مستقبلنا في لحظة تدمر، شباب الكل تخمر ما عادش ينفع الامام. شباب عمره ما يصلي ويحب يموت كيف صدام، ممكن نطلب العدام لكن كيف يهديني ربي ماني كيف ما عصيت صاحبي. وعلاش باش نخبي تعدت نسأل في الكبي، ابعدني يا العز وعف قال لي تهنى راني مولفك حتى قلمك يجف. ارجع بيا يا زمان متوحش حنيت الصحراء، اليوم صرنا في زمن غشة ولا غريب عليك بالشهرة. اليوم ما عادت الوهرة اليوم مش كاسب في المكتوب، امس برينا علينا اليوم اكثر واحد محبوبة. نعيشوا بالمقلوب كلمة قبل موتي ونقولها، هذه في ليلة رويتها ورجال بدلت وصولها. ارجع يا زمان ارجع نقسم لك فديت، ارجع لزمان الصغرى ايام الحاضر ما رضيته. امس الليبي دخلوه بلا فلوس والشريعة، ولد بلاد يتأجل عرسه خاطر ما لقى القرية. هذه حقيقة يا الخرية يلي بدلكم المال، اني نبقى طول عمري حزين وباش نبرى محال. قول يا حسرة يا غزال عمرك ما تحكي على الحومة، اليوم فرقنا المكتوب رجال نسطرها في الروم. حياتنا بالموت مختومة علاش نعيشوا فيها بكبس، ترى عدلي قداش من ولد بليدة مطيش في الحبسة. ما خيب الوقت ربي يخلص وحل الذكور، الدنيا وماشية في الشهور ما خلات العين ترف. في زمن كان كرفوا عليك الغلبة استحمل الكف، دنيا تزنا بالصف وكل يوم فينا يموت الإحساس. سلام يا الدنيا كان من 20 شاب الراس، نسأل في الوقت العاسي علاش عمره ما حب مزموم، علاش من دون الناس اختار لي نعيشها وحدي مهمومة. ماشي في طريقي وعارف فما اللي متليع، عاد بصباعك الخصاير قداش من جنازة تشيع. اعمل الخير ما تضيع ما تصدقها العشرة خلاص، العشرة هزها الماضي اليوم روح الباقي الرخاص. اليوم ولا حلو قراص ما دير كارلي فروخ من كاري، كل يوم اعطيني لسانك وما حاجتش بحسانك. هاني قلت اوهامي وكلامي تفهم انت المعنى، انتم اللي جبرتوا فريخ ما تحسر يقول يا طعنة. زمان كذب ليه اللعنة ما يواتيه كان النفاقة، زمان القرجومة الحلوة تساوي اتسو الراقة. ارجع يا زمان متوحش نشوف اختي مرة، رجع ايام الشهبة بكري وقت كانت حرة. هذا زمان وناس مضرة برا ما نعدي لا عليه، ولي كبتي لي كلام يفهم الواش نحكي فيها. ننهي بكلامي ربي يحمينيش من غدرة، وانت كيف تسمعني بربي لا تحل غنيتي في سكرة. هذا ذنبي كماني ما نرضاهاش، صاحبي تسواش الدنيا تي ماشية فلاشة، ماشية وسارحة وجدك متحط في مكان. الله يرحم كبراج وخويا الغالي مروان، ياه زهايمر للبوم بنجر ريكورد. سلام يا دنيا.